السلام عليكم محبين الصبار. الصبار الجاف تكاثر ماله بالخلفات، تكاثر ماله بالخلفات ونفس كلها نفس التكاثر. وهذا الجاف والالوفيرا واليوغا نفس التكاثر مالهم بالخلفات. هكذا شيل عن امه. الزرعة بزميج، لمد الزميج التصريف ماله بسرعة ما يخيس النبات. طبعا لازم شوي نقص الجذور مالته طويلة شوية، ونقص شوي نقلل من الجذور، لأن هو الجذور راح تطلع من هنا، تطلع جذور جديدة من تطلع. هاي طويلة مو حاجة، بأي شهر تقدر تكاثره، مو شرط بالصيف بالشتاء. انت ما يعجبك تقطع الخلفة من جوانها وهكذا صارت عندنا نبتة بوحدها عن الأم. يعني هاي الأم، هاي والأصل هذيك الأم. وبالنهاية السلام.